صباح الخير. صباح النور. شلون صحة؟ جيت على هيثم، موجود؟ لا والله مو موجود. خير ان شاء الله. عفو، ما تعرفنا بالاسم؟ مروه. فروه؟ مروه. لا اقول لك واحد يسمي فروه. شنو طلي؟ دمك خفيف. العفو، ايش قد صار شغلي بالشركة؟ 7 شهور. 7 شهور؟ 7 شهور. يعني اسبوعية. دمك خفيف. صراحة ما ادري ايش عندكم اكلات؟ هاي احسن شركة، انا دائما اسافر بيها، فد شركة مريحه، انت شو تريد؟ هناك قطار، طيارة، سيارة، باخره، كل شيء عندهم. كيفك حبيبي؟ لا لا، نروح بالطيارة أحسن. طيارة، وانا اخاف من الطيارة. خاف حبيبي الخاطر. مو عندي هوبسك من انا الطيارة. احب الطيارة. عندي فوبيا. ايه امسك. مرحبا، شو صحة؟ ما اعرف ايش عندكم رحلات؟ امر يابا، طيري هيك طيريني زبان، امر عيني ابو شباب، اهلا وسهلا. يعني العفو، احنا يعني بس لحظة بس. اي على راحتك. شو يعجبك تروح دولة اوروبية ولا دولة عربية؟ لا حبيبي دولة اوروبية، شنو نريد عربية؟ عربية اي ماشي. العفو يابا، طيريني زبائن، طبعا نعم ما اختاريته. اكيد رايحين سفره، شباب مو؟ لا شنو مو، انا وزوجتي احنا بشهر العسل. ما شاء الله. اريد نقضي شهر عسل برا. حلو، إيه، بس إيه. خوش تختار محله. شنو؟ خوش مختار رحله. العفو، وين وجهتكم ان شاء الله؟ يعني احنا نريد دولة عربية، يا ريت ايطاليا. حلو حلو، لا انا عبالي بس يابا الزبائن راح يطيرون هيجي، خلينا نكسبهم. يابا ترى انا بس عبالي البرلمان يسافرون ترى تأمينه. العفو، رحتوا ايطاليا؟ اي ايطاليا. ما مسافر قبل انت؟ لا ما مسافر. ايطاليا ترى مو دولة عربية. لا. اي بس انت ما دام تريد ايطاليا، بس اريد انصحك. شو تقول دولة عربية؟ ما قلت لي. انا اريد انصحك، طبعا فلوسك اكيد انت يعني خو ما بايقها. لا تعبان بيها سالها. بالذات ايطاليا لا تروح لها. ليش؟ انصحك نصيحة اخي. ليش؟ صراحة ليش؟ ابن عمي هناك اشتغل وزير. إيه؟ صار زلزال كبير وجابوا نعمة خطير. ايطاليا. شنو معقول اذا اشرب عليهم؟ خو انا اقدر هاي رحلات عندي، عندي رحلة اذربيجان وجبة الاكل كله باذنجان. مريض. عندك رحلة تونس، تونس محمود هم تلقاه هناك، هم قبلك راح. إيه. انا كان قلت لك بس ايطاليا يعني ترى خطر. ابن عمي مات وزير خو. كيفك؟ زين حبيبتي، شنو رايك نروح تركيا؟ تركيا؟ إيه؟ اي حلو، انا احبها تركيا. إيه، تركيا، تركيا البسفور وكذا. لا بيتي فور ولا بسفور، انا اريد انصحك يعني بالذات تركيا، بالذات تركيا يم جسر البسفور صار وباء. لا. مرض صار لعين لحد ما يعرفون شنو السبب. شركة محترمة وبعد ينصحنا الولد. انا على مودكم. انت شوفي لنا دولة. نروح لمصر ام الدنيا. اي فدوة مصر ام الدنيا، انت شوف خوفه وخفرع ونكورع. استاذ انت لا تقمص الكوارع ولا هاي، انا انت ظاهر ما تنصح، بالذات المصريين هم يشكون من الشمس، رايحين الشمس، الشمس نازله بمصر. لا تيفو تيفو يصير بينا. اي انا عندي ابن خالتها الامي هناك، هو طبعا بالملحقيه. اي. خطيه راح بالغردقه، وهالغردقه غرد. منو؟ ابن عمي غرد بالغردقه. زين حبيبي خلينا نروح لبنان. اي لبنان، لبنان حلوة، لبنان، لبنان حلوة. حلوة. لبنان بالذات. فوق غصنك يا لامونه. بالذات انت لبنان يعني ظاهر فلوسكم ما رايديها. لبنان خطره. ليش؟ عند هذا بالترفك. تلفريك. تلفريك وقع. الله، انقطع بينهم حبل وظلوا بالترفك. مين لك هاي المعلومة؟ يابا اريد انصحهم، قابل هم مين؟ قابل هم غربه، انا على مودكم، فحرامات تذبون فلوسكم. لبنان خطره. مصر حارة، زين. اوروبا زلازل، زين. هناك فلافل، انا على مودكم. زين انت شوف لنا دولة يعني. والله انت انصحكم. اي فدوه نصيحة. انا انصحكم يعني تاخذكم فره ببغداد، ما دام شمس عالية وازدحامات. خو جادريه تطب لها ب8 تطلع ب11 بعد ما وصل الدوام، بس اتوقع وترجع. انا نبقى ببغداد؟ اي والجزيرة هنا بيها يعني حديقة ومدينة مايه موجودة. كل شيء موجود. ومطاعم هواية. مطاعم هواية. ومولات هواية. انا على مودكم، ففلوسكم خلي تكون عندكم. صحيح بعد. يصير يعني احنا عندنا شهر عسل هنا قبل ما يصير. ما يصير، شو لا في الدولة؟ انت لو تنصحيهم لو تحكين. انت مين؟ شنو منين؟ انا افيدهم، قابل فلوسهم بايقيه، فنصيحتي لك المدام، مدام شهر العسل قضي هنا ويا شوية حليب هم يعطيك طاقة. على مودكم. يعني انا اشوف الكلام منطقي. بعدين انا شنو انا لو ما احبك إيه؟ ما انصحك. اي صحيح. انا انت طبعا شايفك انا هواي. انت دخلت بقلب وانا هم شايفك. انا شايفك اكثر من مرة. انا دا اقول هذا الوجه يعني وانا وين شايفه؟ لا طبعا انت ابن حلال وطبعا عجبتني، بس المرة شلون جايب بضاعة؟ شنو؟ شنو؟ لا دا اقول يعني ما شاء الله من تروح كل شيء تجيب بضاعة هناك من هناك. اي انا دائما اسافر. إيه. انت ذيك مرة هو ايش قد طيب، بس ذيك مرة جت وياه هاي وحده سوداء شعرها لهنا، ثلاث اخذت الشتة لي قدام الفلوس. من هي اللي جاي وياك؟ هو قال حبيبتي، بس طلعت يمكن مرته. لا خالتي موديها للهند على موديل. لا كانت يعني ما لابسه لا فوطه، مو ذيك البيض السمينه. نو هاي السمرة اللي قالت لك اسكت انا هيك تسوي بيه؟ لا وتعبان بفلوسي، انا. تحملت بيك، هاك هاي حلقتك وما اريدك بعد. انت سويت، انت هيك راح تجي من الشركة، يا بعد انت جاي كيف؟ تحجز لو شنو؟ ما تنصحون، انا اترخص.